ياسر ياسر، انا شايفه شيء هالزلمه هذا ياسر. وين شايفه؟ لك وين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لك شو بك؟ شو بك؟ كأنك عم تحكي مع حالك. لا والله كنت عم بستحضر جان وشحهم طلعوا لي، الواحد بيقول احم بيقول دستور ما بيطلع مثل الجنة. دستور واحم شو جاي على بيتك انا؟ الله يا شو هالناس هاي؟ قل لي لشو؟ شو؟ بشو عم تفكر؟ يا سيدي عم فكر اني ما عود فكر، كل ما افكر اني ما عود فكر بتفاجئ وبلاقي حالي عم فكر، بتجيني الافكار فكرة ولا فكرة. غض بصرك غض. غضيته. خير يا اختي، خير خير، في شيء؟ خير يا اختو، صار معك شيء؟ يا لطيف. ولي على قلبي. شو بك لمس؟ شو بك واقف قدام باب بيتنا المخلوقة؟ وجدتها. لك شو هي اللي وجدتها؟ لك دير ما بصير تتفرج هيك. الحب، الحب المخلوقة. لك حب شو انت الثاني؟ لسه هلا شفتها بتقول لي حبوا غيره. امشي امشي خلينا نروح نشوف الشباب عنا شغل. ولك وين بدك يعني روح واتركها؟ ولك عمي اذا الك نصيب ما بتروح، تيجي لحالها. شو نعمل؟ ندق الباب، خلينا نفوت من الباب ونتعرف على اهلها. سباركادان طلع لي. دقوا ما دقوا، دقوا. مياو مياو. يا لطيف، بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على النبي. السلام عليكم. محسوبك النمس من الحارة، من قبضايات الحارة، فينك تقول يعني أقبض قبضايا بالحارة كلياتها، ما حدا بيوقف قدامي. أنت شو اسمك؟ شو ليش ما عم تحكي؟ شو بك ساكتة؟ ايه خجلانة ما هيك؟ ليك على فكرة يا بنت الحلال، ما في أحلى من البنت المرباية الخجلانة، أنا روح قلبي البنت اللي بتخجل ومرباية هيك يعني شرواكي بالخير. شو بدي اقول لك، اوعك اوعك يا بنت الحلال تفكريني اني انا بجي تحت الشبابيك او اني نسونجي او هيك او هيك، اعوذ بالله. انه المثل بيقول لك خدي ابليس ولا تاخذي نسونجي رخيص. شو بك ما عم تحكي؟ احكي لك كلمة. طب بلجأوا بينا يعني، معقول هيك؟ اجبري بخاطرنا بكلمة. ما حابة تحكي من أول مرة، خلص فهمت عليكي. ولك يا برني المربى الخجلان أنا. يلا أنا رح أروح، بس المرة الجاية بدك تحكي. ماشي؟ ماشي. السلام عليكم. بس بس. مياو مياو مياو. مياو مياو مياو. وينها؟ وهي شو بدي أعمل فيها هلا؟ حظي انا. كيف هيك؟ جبت لك هي حلو. ليش عم تعمل فيني هيك؟ وين راحت؟ شو بدي اعمل هلا بعلبتها الحلوة انا؟ مين بدي اعطيها؟ لتنكة؟ هذا انتي. السلام عليكم. اشتهيت لك هي. okay. يعني عن جد عن جد الواحد وقت بيشوف وشك بيقول سبحان الخالق، هي بدون غندرة وهيك هلا فهمت المثل بيقول الشرنة شرنة لو حطت كحلة وحنة، والحلوة يا حلوة لو صارت تيتة وكنة، والكوع كوع لو تمت تتغدر اسبوع. علي الحلال وشك هو اللي عم يحلي الغندرة، مو الغندرة اللي عم تحلي وشك. قولي لي كيفك اليوم؟ لا اليوم بدك تحكي، إذا كان ما حكيتي حأحمل حالي وامشي. بمشي ها، ما عود برجع بحياتي. شبيك؟ اصبري خاطري بكلمة. خرجة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. ولك وين رحتي؟ ولك على أساس تكة وراجعة. وين فاتت هاي؟ شو بدها تعمل؟ ايه اسمي فرحة، يا فرحة عمري انتي. أيوة. بدي اسألك فرحة، لا انتي صوتك من يعني مرض بعدين ولا من زمان وقت كنت صغير هيك؟ من زمان. زعلتي على جدك ابوك؟ زعلتي على ابوك وقت ما وقت مرضتي، وقت زعلتي على إيه، فهمت عليكي. ما عاد فيكي تحكي، ما في دواء قلب. في اخذتيه؟ جربتي كل شيء؟ معلش معلش بنجرب ان شاء الله يا رب بيمشي الحال. انا شو ماني شو بدي شو بشتغل؟ انا على باب الله، على باب الله بشتغل كل شيء. شو بدي اقول لك يا بنت الحلال، بكره بس اتجوز ان شاء الله يا رب، بدي اياك تديري بالك من عيون العالم، شنو الناس مالها غير الحسد وضيقة العين يا كان، بس بكره بدك تديري بالك من اقرب الناس الي يا كان، شنو بيقول لك المثل، لا تحكي لصاحبتك على جوزك بالمرة، بتصير هي جوا وانت برا. لك تقبرني هالضحكة، تقبرني. هدول بتغليهم بتشربي بصير تمام ان شاء الله. شو أنا شو ماني بحبك؟ أنا خيرات الله وما عم بقدر نام بالليل. في حدا جوا صحيح لي. أنت مين في جوا ساكن معي؟ مع مين ساكن؟ أنت ومين؟ مع أمي. أنت وأمي، إيه، واثنين اثنين شباب أخو. أيوه أنت بس طمنيني، أمي يعني حماتي إن شاء الله حبابي أكابر ولا شيء. أنا بخاف من الحمايات لأنه بيقول المثل خذ المجنونة بنت العائلة وما تاخذ العائلة بنت المجنونة. لا مو أنت مجنونة، أمك حماتي. لا أمي، أنا المجنون. لك تغفرتي هالضحكة. خيرات الله يا ربي، وينه؟ وين اختفيت ما عاد بينت وما انشغل عني. فرحة. وينك يا فرحة؟ قبري قلبي، وين كنتي؟ وين اختفيتي؟ كان رح يوقف قلبي إذا ما شفتك اليوم. مرضانة؟ إن شاء الله سلامتك. جبت لك هي. أنا خيرات الله، لا تغيبي عني. بدي شو هاي الطاقة؟ شايفة هاي الطاقة؟ أنا بموت خالص بصير. شو بدي أقول لك؟ اشتريت غرفة النوم تبعنا. يلا هانت يا رب يا رب. ولك تسلم لي الحلوة بنت الأصل. أنا بتعرفي أنا كنت دائما أدعي لربي يا رب يا رب تبعت لي وحدة بنت أصل بنت حلال. شنو بيقول لك المثل، ابن الأصل لو طعميته خبز حاف بيصون، وقليل الأصل لو طعميته لحم كتاف بيخون. العمى ما شلون بدنا نشرح لها إياها؟ لك تهبري قلبي. في اسمي إليك. شو بقلبه؟ عقل، برغل، عدس، يعني زيت، يعني شغلات ما بصير، ما بصير تاخذيهم منك. ايوه بعد راح احط لك اياهم جنب الباب. خير الله، وانا ما عمل شيء، هو كيس. عسيرة الكيس. اسمعي اسمعي، هاي بزمانه حطوا الحماية مع ابليس بالكيس، قام طلع وابليس عم يشتغل. شبك شبك مالك على بعضك، شبك مو على بعضك اليوم. شلون ما في شيء؟ اخوكي شبه حاسس علينا؟ متأكدة؟ لا لا ان شاء الله لا. يلا هانت هانت، ما بتقولي الا ادعي لنا، انت ادعي لنا. ما بدي ما بدي ماني. شو بدك؟ شوفي شو بدك، شغلان خيرات الله. سلامتك ان شاء الله. انا كنت اكل همك، يعني كنت بس على القليلة اطلعي هيك تكي بس خليني اشوفك، يعني قلبي كان عم يغلي غلي. رديت راح. هذا الي انت عملتي لي اياها؟ انزلي انزلي اعطيني اياها، انزلي انزلي. يسلموا ايديكي فرحة. شبك انت مالك على بعضك؟ شوفي بلا في شيء، انا حافظك، قلبي حاسسني انه في شوفي فرحة كرمالي، وإذا بتحبيني احكي لي. شوفي عم اقول لك في شيء وانا حافظك وبعرف، حاسس فيكي. شوفي. طيب وأنا كمان بحبك قد الدنيا والله. فرحة شوفي شو القصة؟ شو صاير؟ بتعرف يا تنكي، هدول الثياب من وقت اشتريتهم وانا بنيمهم بالليل جنبي، مخبيهم ليوم طلبتي، وهلا صاروا مغسولين ومرسقين مشان الواحد بده يروح يقابل بيت حماه وحبيبة القلب يروح هيك مقمع وملمع. وشو لازمة التقميع والتلميع وجيوبك ما فيها متليك واحد عم الماء؟ اسمعوا للحقي، شو بدنا بالمتاليك؟ الحب ما بده متاليك، الحب بده قلب. ايوه، وهذا القلب بيقبلوه اهلها لحبيبة القلب نقد لإلها؟ وحياتك يا تنكي، وحياتك يا صاحبي، وما تقول اني رخصت. بكره بس اهلها يعطوني لعبي لها جيوبها مو متاليك، ليرات ذهب. ما انا اصلا بحس انه هيك الله بعث لي فرحة هدية من عنده لتخلي لي حياتي فرحة، ولتعوضني عن كل شيء بحياتي، لتعوضني عن تعوضني عن عيشة الله يرحمها. بس يا رب تكمل معنا يا رب. انت بتعرف تنكي، يعني انا من يوم يومي عايش وحداني، مالي حدا، ما في اصلا مين احكي له واشكي له همي ولا حتى. صحيح انت صاحبي وبحكي لك بشكي لك همي، بس يعني انت اوقات بحكيك بلاقيك انك نمت، حتى انت ما عم تسمعني. يلا بكره ان شاء الله بتصير فرحه بتسمعني. تعال يا ولد تعال، شو بدي اسالك، شو صوت هالزلاقط هي اللي عم نسمع؟ شو في عرس من جوا؟ مين كان في حدا بده يتزوج؟ اليوم كتب كتاب بنت بريح الخرسة. شو هالحكي؟ يعني الحلال فرحتني بقلبي هيك هيك لقلبك هذا حلو. انا انت بتعرف مين عريسها؟ ايه ابن عمه كامل. مرحبا اليومين امبارح هلا قالت لي بدها هي بتحبني قد الدنيا. فرحة ما بتكذب، فرحة ما بتكذب. شو عم يصير؟ شو عم يصير؟ حبيبي مشان الله سامحني، أنا بحبك كثير، بس أخي عرف إني عم أشوفك وحلف يمين على القرآن يا بيقتلك يا بيجوزني من ابن عمي، وأنا مهان علي فيك، والله بموت إذا بصير لك شيء. فجوزوني لابن عمي، بس الله بيشهد علي إنه غصب عني وعملت هيك مشان ما يأذوك. سامحني يا نمس، بحبك وحياة الله بحبك. لك هي لينا، هي لينا، ضرب السيف طاب لينا، يا صلاتك يا محمد يا صلاتك، لك احلى نمس، وحياة عينك لا اعمل لك عراضه بعرسك يا نمس، الشام كلها تحكي فيها، اي والله نمس. لك شو بك نمس؟ شو بك؟ ايوه معناتها غلوا المهر عليك او ما عطوك. لا اكيد ما عطوك، ولا يهمك يا صاحبي، الجواز كله ها اسمي ونصيب. نمس عم حاكيك، لا تاكل هم، بكره لحاله الحب بيجي لعندك، بعرف قلبك قطيعه ومشرشح، كل يوم الثاني بتحب وحده وبيطوش حجرك. خلص نمس، راح اعمل لك عشاء، كاس الشاي، اعمل لك كاس شاي. إيه؟ Hey!